وي السلام عليكم من جديد ومرحبا بكم في قناة سميرة. وما تنسوش لايك وتعليق لتشجيع القناة. درسنا اليوم هو في لا كونجيغيزون. وي لا كونجيغيزون دي فيرب دو تروازيام جروب. لي فيرب ديال التروازيام جروب كيختلفوا على لي فيرب ديال البروميي جروب وديال الدوزيام جروب لانه لي تيرمينازون ديالهم مختلفين و حتى الغاديكال يعني الجزء الاول فيهم كيختلف. اليوم غادي نشوفوا la conjugaison des verbes en dreux, l'infinitif qui s'allie au DRE, comme prendre, بحال prendre فعل أخذ و apprendre حفظ, comprendre فهم, surprendre فجأة. إذا غادي نشوفوا إن شاء الله كل فعل بوحدو في هاد الأزمنة الثلاث اللي هما البريزون يعني الحاضر أو المعروف عليه عندنا المضارع، au passé composé الماضي المركب، au futur simple يعني في المستقبل. إذا نبداو الدرس ديالنا وخليكم معايا وتابعوني وإن شاء الله توفقوا في هذا الفعل وتحفظوهم مزيان. إذا في البريزون يعني الحاضر المضارع. في هذا يعني في البريزون يعني ملي كنقولوا aujourd'hui اليوم maintenant الآن à présent هذا هو الحاضر. ولي تيرمينيزون ديال لي فيرب prendre و apprendre و comprendre و surprendre في البريزون هي ds ds d ons ez e n t. إذن نبداو بلو فيرب prendre au présent. Je prends ds. Tu prends ds. Je prends هي أنا أخذت. Tu prends ds أنت أخذت أو أنت أخذتي. Il prend هو أخذ. Elle prend هي أخذت. Nous prenons نحن نأخذ. Vous prenez أنتم تأخذون أو أنتن تأخذن. Ils prennent هم يأخذون. elles prennent هن يأخذن. إذا je prends ds, tu prends ds, il prend, elle prend, nous prenons, vous prenez, ils prennent, elles prennent. Maintenant الآن verbe comprendre فعل فهم. je comprends أفهم أنا أفهم. tu comprends أنت تفهم هو في ds. il comprend d, elle comprend d هو يفهم هي تفهم. nous comprenons ons نحن نفهم. vous comprenez أنتم أو أنتن أنتم تفهمون أو أنتن تفهمن. ils comprennent هم يفهمون. elles comprennent هن يفهمن. إذا je comprends ds, tu comprends ds, il elle comprend d, nous comprenons ons, vous comprenez nez, ils comprennent ent. الآن verbe apprendre يعني حفظ يحفظ درس. j'apprends أنا أحفظ الدرس. مثلا أنت أو أنت أنت تحفظ أو أنت تحفظين. tu apprends. il apprend هو يحفظ. elle apprend هي تحفظ دروسها. مثلا nous apprenons نحن نحفظ دروسنا. vous apprenez أنتم تحفظون أو أنتن تحفظن. ils apprennent هم يحفظون. elles apprennent هن يحفظن. إذن هذا هو le verbe apprendre. maintenant le verbe surprendre يعني فاجأ يعني يفاجئه. je surprends ds, tu surprends ds, il surprend d, elle surprend d, nous surprenons nos, vous surprenez nez, ils surprennent deux n ent, elles surprennent deux n ent. يعني أنا أفاجئه أنت تفاجئه. il elle هي أو هو يفاجئه. نحن نفاجئه إلى آخره. الآن نعطيكم أمثلة يعني ضروري الفعل يكون في جملة.
je prends mon téléphone. Je prends mon téléphone. آخذ هاتفي يعني je prends mon téléphone أنا كناخذ التليفون ديالي. Je prends DS mon téléphone. نقدروا نقولوا tu prends ton téléphone. Je comprends la question. Je comprends la question. أنا أفهم السؤال. أنا كنفهم السؤال. Je comprends DS la question. أنا أفهم السؤال. J'apprends le Coran. J'apprends le Coran. أنا أحفظ القرآن. أنا كنحفظ القرآن. Moi j'apprends le Coran. أنا أحفظ القرآن. J'apprends DS. الآن غادي نشوفوا هاد الأفعال اللي شفنا 4 في الباسي كومبوزي. والباسي كومبوزي هو فعل مركب من كلمتين، يعني البارتيسيباسي ديال الفعل اللي عطيناك تصرف زائد لو فيرب افوار في البريزون. فيرب بروندر في الباسي كومبوزي. جي بري يعني أنا أخذت، يعني الباسي كومبوزي يعني هو شي أكسيون انتهت، شي حاجة درتها وانتهت. جي بري، tu as pris أنت أخذت. il a pris هو أخذ. elle a pris هي أخذت. nous avons pris نحن أخذنا. vous avez pris أنتم أخذتم أو أنتن أخذتن. ils ont pris هم أخذوا. elles ont pris هن أخذنا. j'ai pris, tu as pris, il a pris, nous avons pris, vous avez pris, ils ont pris, elles ont pris. الآن le verbe comprendre. فهم. فهم يعني في الماضي. j'ai compris يعني فهمت الدرس. je comprends هي أنا أفهم. أما j'ai compris فهمت. إذن nous avons compris, vous avez compris, ils ont compris, elles ont compris. j'ai compris كما قلنا أنا فهمت. tu as compris أنت فهمت. il a compris هو فهم. nous avons compris نحن فهمنا. vous avez compris هم فهموا أو أنتن فهمتنا. ils ont compris هم فهموا. apprendre يعني حفظت يعني كملت الحفاظة ديالي. j'ai appris أنا حفظت. أنا حفظت الدرس صافي سليت. tu as appris هي حفظت. il a appris هو حفظ. elle a appris هي حفظت. nous avons appris نحن حفظنا الدرس مثلا. vous avez appris أنتم حفظتم. vous avez appris أنتن حفظتن. ils ou elles ont appris هم حفظوا هن حفظنا الدرس. j'ai surpris, tu as surpris, il a surpris, elle a surpris, nous avons surpris, vous avez surpris, ils ont surpris, elles ont surpris. يعني هو فاجأ، يعني فاجأت أمي بشراء لها باقة ورود. tu as surpris ta mère أنت كذلك فاجأتها، يعني هنا في الماضي، والماضي دائما أكسيون انتهت. إذا نفس الشيء جمل. j'ai pris une pizza أخذت بيتزا يعني أنا خديت بيتزا. j'ai pris une pizza أخذت بيتزا. الجملة الثانية elle a pris une pomme هي أخذت تفاحة يعني هي خدات تفاحة. elle a pris une pomme يعني في الماضي. أما في المضارع تنقولوا elle prend une pomme. j'ai compris l'exercice. j'ai compris l'exercice فهمت التمرين يعني أنا فهمت التمرين. j'ai compris l'exercice أنا فهمت التمرين. j'ai appris mes leçons. j'ai appris mes leçons أنا حفظت دروسي. ملي تنقول جابخون مي لوسون يعني كنحفظ دابا. أما جي أبري مي لوسون يعني حفظت الدروس ديالي. الآن غادي نشوفو المستقبل لو فيتور. لو فيتور سامبل يعني مثلا دومان غدا، أبخي دومان بعد غد، لا سيمين بروشين الأسبوع المقبل، لو موا بروشان الشهر المقبل. إذا نبداو على بركة الله. ولي تيرمينيزون في الفيتور هما
R-A-I, R-A-S, R-A, R-O-N-S, R-E-Z, R-O-N-T. دائما في الفيتور هادو هما لي تيرمينازون اللي تيكونوا عندنا. نبداو بلو فيرب prendre كما العادة. Je prendrai سآخذ. Tu prendras أنت ستأخذ أو أنت ستأخذين. Il prendra هو سيأخذ. Nous prendrons نحن سنأخذ. Vous prendrez هم أنتم أو أنتن. Elles prendront هم أو هن سيأخذون أو سيأخذن. apprendre. j'apprendrai سأحفظ دروسي. إذا هنا كاين اختلاف. في الباسي كومبوز تنقولو جي أبخي، في الفيتور تنقولو جابروندغي غادي نحفظ. إذا داكشي الفيتور تيكون في علم الغيب، الله سبحانه وتعالى اللي كيعرف المستقبل. j'apprendrai, tu apprendras, il apprendra, elle apprendra, on apprendra à. nous apprendrons, vous apprendrez, ils apprendront, elles apprendront. إذا هذا لو فيرب apprendre في الفيتور سامبل. الآن comprendre يعني سأفهم، يعني ملي غنسمع الشرح غادي نفهم. je comprendrai يعني أنا سأفهم. tu comprendras AS. il comprendra, elle comprendra, on comprendra. nous comprendrons, vous comprendrez, ils comprendront, elles comprendront. إذا هذا فعل فهم في المستقبل. je comprendrai, tu comprendras, il comprendra, nous comprendrons, vous comprendrez, ils comprendront. إذا هنا جمل في الفيتور. je prendrai le train de 10 heures. سآخذ قطار الساعة 10، يعني غادي ناخذ تران ديال 10. غادي ناخذ تران ديال 10. je prendrai. j'apprendrai la table de multiplication. سأحفظ جدول الضرب، يعني غادي نحفظ جدول الضرب. إذا هذا لو فيرب apprendre في الفيتور. ومع هذا الفعل كنوصلوا لنهاية الدرس ديالنا، ونتمنى انكم استفدتوا معايا، ودائما غادي تستافدوا معايا. ولا عندكم شي اقتراح وما تنساوش التعليق، تشجيع القناة باش تستمر. والى اللقاء في درس مقبل. je vous aime beaucoup. au revoir.